اش كاين عبد الرحيم؟ بخير، كي داير؟ الله يبارك فيك. كلشي مزيان؟ الحمد لله. حنا في السبت ديال القردان اليوم. اييه. بخير وعلى خير؟ الحمد لله. كي داير السوق ديال الحولي اليوم؟ وعطى الله الخير، الشاري قليل ما كاين. الخير موجود. الشاري قليل ما كاين. ياك؟ ما كاين. والدراري يقولوا راه الناس مخلصين الشهر واش هذا. بغيت انت اللي بيقول شي علاه حنا بنحدوا ليه فمو يهدر. ياك؟ يهدر شرا باش شويه، الناس ما تشريش. واش شرا ناقص؟ ما يكذب عليك شي واحد. شرا ناقص شويه. ناقص شويه. هكاك. الحريفيه بيناتهم راهم يتبايعوا ويتشاريو. صافي يبيعوا صافي. الدراري يبيعوا يشروا بيناتهم. الا شراو شي حاجه يبيعوها لصاحبهم الاخر وغادي مسكين ويهز ديك الجمره ويحول فيها من هنا ويزيد لتارودانت الاخر زاد البولفه. هكاك هي. هذا الخير شحال واصل هذا؟ هذوك 66000. 66000. اييه. 3300 درهم. سنان الحليب ولا؟ كلشي عاسني الحليب. كلشي سنان الحليب. يا هادشي اللي عطا سيدي ربي. على الاكثريه يقول لك كاين شناق ولا ما شناق ولا الشناق. اش قلت عبد الرحيم؟ اش قلت؟ على الاكثريه يقول لك شناق ما الشناق، قول لي الله يرحم لك والدين يجي يشريها ويعطينا حنا على 2000 من 3 تاع الصباح حتى ل 10. من 3 تاع الصباح وانت قاعد في السوق هنايا. وانا عارف قلت لك راه طبخت ماشي عطبت. ساليت. دروك الا عطاك بنادم 100 درهم تقبل. ولا ما نشدها ونزيد بحالاتي. اييه. الله يحلم. 100 درهم البياسه هو. ما بنكذب عليك انا نافق راه ليا. خلي النمره ديالك اللي يسول شي واحد. راه ليا مول الشكاره واش ما نبيع زيد 06 06 70 70 90 90 54 54 63 63. هذه النمره ديال عبد الرحيم اللي باش يحاول يقضي معاه الغرض. راه ياك كاينه السلعه بعدا. اش هاد الهضره ماشي السلعه موجوده. راه ليا بنادم. ياك الخير موجود. الحمد لله، الله يقويه من عند الله. اللهم لك الحمد يا سيدي ربي. الحمد لله. والهنا يشينها. 66 وداش. لا ودي بالنص الا قلنا الا قلت لك شي حاجه هي اللي كاينه، ما اللي تشوف اللي تسمع. ياك. ما عندي ديك الزياده ما عندي داك النقصان، واللي بيهضر بشي كلام خايب سمحت ليه، واللي قال جدينا سمحت ليه، بحال بحال ما عندي مشكل. وهاد الناس اللي كيخسروا الهضره في التعالي واش بغيتو ولا خسر الهضره على راسو ما عندي فيه مشكل، الله يسهل عليه. راه عنده فمو باش يهضر، اش بغيتو؟ قول لي يدخل بالشكوره. واش من الهضره ديال ياك عبد الرحيم قول لي يدخل صحيح. يا انت لهنا حاج. يدخل بالشكاره الله يرحم والديه. شحال محمد؟ 66. 66. وراه شي واحد اللي بغينا له شي حاجه خايبه الله يرحم لك على والديك. لا لا راه العواشير هادي. العواشير هادي يهدر ويقول الشناق دار الشناق. اللي قال شي حاجه يدبر راسو. لا راه ديرها كنقول واحد كلمه هو اللي كاش كنقولوا حنا بعدا الشناق. اين هو؟ داك اللي جاب رحبه الدجاج وجا في هذا الاسبوع. جاب رحبه الدجاج، جاب رحبه البقر جا في هذا الاسبوع. جاب رحبه الحبير. وانا قول لي عمر معايا عادي ما تسمح لي ولا ديت 1000 نقسمها معاه. اييه. يلا قول له مرحبا بك. والله بقاو له جوج بياسات تيخلي الزغب في المخشاشه. هكا بالله تيخليهم فوق من 26000 الخروف. الله لا عمرو شاف رحبه الغنم حتى العام الجاي تتنوض فيه الرقعه. واجينا حنا راه خلفوا كاع ما عندنا مشكله وندو ما عندنا مشكله. يا وسير على الله. سير الله يسهل عبد الرحيم، الله يسخر. الله يجيب تيسير يا سيدي ربي للجميع. امين امين.